تعالوا يا شباب، اليوم بدنا نسوي كوسة مع لبن متوم. هاي الطبخة البسيطة الصغيرة كانت أمي تسوي لي إياها وأنا صغير، كنت كيف عليها يوم الجمعة بعد الصلاة ناكلها مع قلايات تانية. تمسك كوسة، حاول يكون كوسة محلي صغير وتقطعه لقطع صغيرة، طبعا أصغر من هيك كمان شوي بصير شيبس. فقطعه قطعه قطعه وجهزه كلياته. الكوسة على فكرة بتقدر تزرعها بالحديقة، يعني إذا بتقدر تزرع هيك شغلات ممتاز. جهز شوية ملح وامسك الكوسيات هاي وحط الملح بصحن تاني، وبعدين حط فيه الزيت وغلب حالك وغمس فيه واحد واحد. طبعا عنا اشي تاني بتقدر ترش فيه الزيت وبعدين تحط الملح، بس لا، اليوم ما بنعرف ليش قررنا نغمس بدل ما نرش. فيعني بدكم تمشوا حالكم، هاي هي الطريقة، دبرونا وندبركم. بعدين بتحط الكوسيات بطريقة زي كأنك تشتغل انت نحلة بمعسلة، واحدة واحدة لحتى تشبكهم كلياتهم. هون طولنا معكم شوي بس كنتوا تتحملونا لأنها كتير زاكية. حطها بالفرن 150 درجة، شوف كيف بثانية، مش بثانية، تقريبا 10 15 دقيقة. حمرهم للدرجة اللي انت بتحتاجها، احنا بنحبه محمر الطين كتير. بعدين حبتين توم فغصهم بالجهاز اللي كلفنا ما بعرف قديش، وزدت عليهم كمان ملح فوق اللبن. طبعا ملح صخري او ملح بحري، حركه لحتى يصير متجانس. بعدين بتمسك الكوسة كلياتها بتحطها، طبعا اسمع، حاول اعمل هاي الشغلة وما في حدا بالبيت، لانه اول ما تسوي هاي الشغلة ريحتها بتطلع بتفيح بالبيت وزاكية كتير، وبتلم الناس. بتلم الناس زي ما لما تطفي الواي فاي في البيت وكلهم بدهم انترنت، نفس الاشي. فدير بالك. زدت عليه شوية لبن، وحاول يكون الكوسة ساخن واللبن بارد، وصحتين يا شباب.